Brother. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. How are you, my brother? Good? الحمد لله، good. الحمد من لله. جماعة. الحمد لله. ها؟ من جماعتنا هذا. لا، ما يخالف، بس انت بس باوع، تمام؟ جيبه وياي. أوه. ويا سفير. Yes. Okay. Yes. لا، no. No. لا، كل اثنين. الغي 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 الغي. Red, red, red. Wait, wait. Okay. Wait, my brother. لا، wait، ادوس رفض، wait. يلا. My brother. Private, private. What do you think about Sistani, my brother? كافر. احسنت احسنت، my brother. What do you think about Khamenei and Khomeini? كافر. ما شاء الله، you are داعش. No. Original. No, that. Listen, listen, my brother, listen. No, that. شيشان، شيشان. اي شيشان، والله واحد. Yes. خطاب عمر واحد. عبد الرحمن داعش. دستانز. والله واحد داعش، خطاب عمر تكفير number 1 والله. والله قلت لك brother، والله انت listen, listen, my brother. يا اكرم عبد الرحمن، اكرم اخي، الله Song يرضى. for شيشان، this song for شيشان. يلا يا ربعي. Yes. Brother، راح اشوف شو يا. What do you think about شيعة، my brother? كافر، كله كافر، مشرك مشرك، نجسات، مشركون. راح اشوف شو يا. لا، no brother, not all شيعة. No، كل مشرك، كل. كل الشيعة مشرك. Yes. كرار، سيد كرار بعد تاني. No، شيشان. عليكم السلام. سيد كرار يمك. No، message, message. اللي شيشان يا زازا، خليني احبك بعدها طول العمر. منو مشغل هاي؟ موسيقى حرام. ميماتي، انت ما بتحبني. هذا شنو ما كنا عجوب لازم ان شاء الله. يلا انت. هذا انا متشف، كنا عجوب لازم. يا معود، منو مشغل صاص؟ ولا ما بتحبني. بس اسمه من كنا عجوب لازم. اصلا اصلا. Yes. اوف اوف، this مراد علم دار، انت وين؟ انت عايش اللحظه؟ انت وين؟ باسطنبول؟ هو الامدار. بولا علم دار. مماتي باش يا مماتي باش. ها؟ مماتي باش. ميماتي باش؟ Yes. Me مراد علم دار، my brother، ابو You? لينا علم دار، ابو لينا علم دار. ابو لينا علمدار. Yeah، مافيا مافيا big. You مافيا. Yeah. You. Yeah, I am mafia, but you داعش. مافيا. هاي شو؟ مسلم، not مافيا. ما شاء الله، ما شيشة. شاء الله. What do you think about شيعة، my brother? كافر. No, brother, not all شيعة كافر، my brother. كافر. يا كل. كرار، سيد كرار، سيد كرار from نجف. انا قافل من هذا؟ الابي. اي يقول كرار. لك كرار. أنا قافل من الابي. اي. You. Yeah, no, not me، سيد كرار، كرار. What on? Yeah، شيعة. ابو ليلى شيعة. لو هيجي لو from هيجي. نجف. From لا. نجف. يجي منه كافر. طلطة. شيعة كافر. شيعي كافر، يعني سيد yes. كرار كافر. Yes، كل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ورسوله، اسكت. Yes, sure. فين؟ Yeah. فين؟ It's not مشرك، كرار not مشرك، my brother. هذا صار مسلم. Yes. Yeah. كرار هذا صار مسلم. Yeah. Now كرار is Muslim or no? بقول لك توحيد no، توحيد. لو No. يجي منه مسلم. واحد قافل من الابي. توحيد yes، مسلم yes، sure. لو يجيب لنا واحد قافل من الابي. أنا لا أشوف. لو يجيب لنا واحد طلقة. حجي. كرم يا اقول لك سفير، انا تعبان عليهم دول العالم اللي ما لقيتهم، والله العظيم انا تعبان. اكرام يعني نعم تبغى. والله العظيم. لو يجيب لنا واحد قافل من الانبي ممتازه قافل. طبعا هنا لو يجيب لنا واحد. جماعة الشيشان ترى ما يحجون نفسه، يقولون سنة شيعه. كرار شيشانيين قافلين قافلين حجي. لا، اكو بيهم من الابي من الابي من الابي. اسمعني اسمعني يا اسمعني، خلصت وياك بس ما شيشان صوفي، سلفي، 50 50. You سلفي or صوفي my brother؟ Yes، سلفي، الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله، good good، والله very good. والله قافل من الابي، ما تشوفه قافل من الابي. هذا دخل خط فسفور، هذا قافل، هذا تكفير تكفير. Yes، تكفير. Not تكفير تكفير. تكفير تكفير، yes. Yeah، you تكفير، you تكفير. داعش. Yes، تكفير كافر. لا، you داعش. تكفير، yes. You داعش داعش. لا حول. لا لا، تكفير لا. No، you داعش my brother. No. No. Okay، what do you think about داعش؟ داعش خوارج. خوارج، احسنت my brother. خوارج، لا لا، هذا مضبوط. لا مضبوط، هذا نقله وخط فسفور، هذا قافل، بس يراد له ماكو يراد له اسبوع وياي ان شاء الله اهديه على الطريق المستقيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، يلا السلام. محترمين طبعا، محترم بالشاقه طبعا. اي هو بس وياي ترى هيك. نعم. اي ما لو تجيب لنا واحد قافل من الابي لو واحد لا طلطه. ماكو، هسه نريد لنا واحد اوقف هسه. ذيل ذيل، نريد لنا ذيل، نريد لنا ذيل. مو ذيول، انا ما اضيفهم. جبت لكم واحد، جبت لكم قصي طوبشي بس. تعال قصي، يلا قصي، صالونك عن قريب راح اهدي المتابعين، واخت اختك لا نيجها، اخو بلعت العير، اخت اختك انيجها. صالونك تدز لي المفتاح داخلي للمتابعين هسه مالتي. انت داز لي ودي تغلط علي. يا ابو شكو جبوري مثلك يا قواد يا ابن القواد، صالونك راح اخليه المتابعين، تمام؟ هذا صدقه خرب جاريه. عشيرتك. انت مو رجال، انت مو والله من رجال. جن على هذا العنوان أبوك مال يا أبو المحل. شكو يلا، جبوري هذا عنوان مثلك المحل. يا قواد يا ابن القواد. هذا العنوان، يلا. طلع لي العنوان. هذا طلع لي العنوان، جيب طلع. مرتك تمسح الجام. طلع جيب لي مرتك طلع لي تمسح عنوانك. الجام يا أخو وبالغرفة بلعت جوا العير. تنايش بالضبط، وياها. وين بالضبط؟ ورخصة الولد بلعت مع احتراماتي العير. والولد ما طلع أعرف. عنوانك، طلع عنوانك. عفوا على ابوك لابو رحم امك. عارف كسر. لابو رحم وين مرتك. على ابوك يا ابو رحم امك يا ابو شك جبوري يا عيرب كسخت جبور الواو من صغيرهم وكبيرهم. انا على ابوك يا ابو الباس امك يا ابو ستيان اختك يا ابو نيتش عرضك، عيرب بنات جوارينكم، عيرب شيخ عشيركم يا اخوات القحب. يلا انزل لك اخ القحبه، انزل هسه، تفضل هسه، تفضل تفضل تفضل. قابلية حجي، قابلية، هذا ابو دين قابلية حجي، يحكي الماي، يحكي الاخرى، يحكي الاخرى. يحب قصي، هو يحب قصي. زين هسه جماعتي كلها جت يمي، كلها جت يمي، هم يحبون والله من نصحى انا. قابلية. هسه والله العظيم شوف هسه جماعتنا يكتبوا لها صعد ابو لينا. يا رب، هاي اجى اجى هو نزل. ها صعدت مشاهداتك اخ القحبه، صالونك اسمع، حق اسمع. المتابعين يا اخ. انتوا ليش صاعدين وياه؟ انتوا هذا ليش صاعدين وياه؟ تفضل. يا اخي والله تدري، دقيقة دقيقه، قبل ما تجي انت صعد لنا واحد شيشاني قافل من الابي، okay، وقبل منين يلاقيهم؟ والقبل شيء ما يشبه شيء، صعد لنا واحد طنطا. زين. يعني شيء ما يشبه بس شيء. خل خدمك، بس خل خدمك. هسه هو من يقول لي مشاهداتك وانا هو على عنده مشاهدات أبوك، يا مثلي أبو يعني. نيش امك يا ابو هو نيش لايفه مثل أخيك، لايفي. يا اخو بلعت العير بسيطات. هذا رحمه على والديك، فهذا مهان. لا هذا عيب. مهان. عيب. مهان. لا مو كان 600. لا تصدقون انتم رحمه يا اخو بلعت العير. يتعدل لايفكم او يتعدل شيء عندكم من يمه، يستحيل، لان هذا منبوذ مال مجتمع منبوذ. وحق هاي كلام الله، اسمعني خالد ابو شفقه، وحق هذا كلام الله مرته بشارع العرب لا. يمي. لا. ضيم الحال يا ضيمها، وبته خطيه بته. هذا الساقط ابن الساقطه من هاي سوالفه عافهم وطفر، بقى مثل الجريذي ببريطانيا. لا اوراق. صدق؟ لا. لا. مثل البشر يطلع. اوراق ما عرفت؟ عندي. قالت سنة وقالت شيعه، اخو بلعت العرب. انا تحب على اشوفك أبوك انت شو يا اسمك؟ هو ما يدري. تحب اشوفك انت المن داز جنسيتك؟ راح اشوفك جنسيتك. يلا. راح اشوفك جنسيتك. يلا. وراح اشوفك مرتك. يلا تفضل. راح اشوفك مرتك. يلا تفضل. ولا تقول مو مرتي لان انت يلا. تفضل. لا تقول مو مرتي. يلا تفضل. ليش يا عمي؟ خالد ابو شفقة حاط علم عراقي وحاط سويسري. انت اللي هو صاحبك دائما اشوفك وياه. إيه. صح ولا لا؟ هاك. نعم تفضل. لا تنزل امك اني كذا انزل. عن على ابوك يا ابو نيتش امك يا اخو طلعت العيب طلعهن. لا انا المعروف علي دلائل، ما اسولف بكيفك. يا الله دلال. فهم؟ دلال. آه. والله خليني اشوف الدلال مالتك. دلال خدمتك، اني خدمتك خادمك. وين ابو لينا العلام الدبابة؟ خدمتك انا ابو لينا الغالي، خدمتك جاي ادور لان هواي هواي عدى عليك. لا هواية هواية. جاي ادور زين وحده شنو مو رايك انا فضيحة اطلع مثلاً، لك زينة اياها؟ يعني. شنو رايك على انا اطلع موضح لك اياها؟ عائلتك. أخو بلعت العيب، شنو رايك انا اطلع لك؟ وينها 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 ام لينا؟ لا وينك ام لينا؟ ام لينا اذا قلت كذي بقول لك بالنعال. اقول لك هذه هي مو هذه، اوقف خل اطلع لك اياها اني. طلع عليها اذا انت رجال، طلع صوره امي لاختي اذا انت رجال. لا هذه نفسها، هذه اذا انت رجال هاك هذه عمي. هاي نفسها غير هذه؟ هاي منو؟ هي هاي مرتي. عليها منو هاي؟ لا غير مرتي. معقول انا عندي هيك اخت؟ لا لا راح ولا أتراجع. غير مرتي ابن بلعت والله العيب، غير العظيم مرتي. اعيش ملك غير مرتي بجالها. ابن القحبه ولا كابر يوتيوب ابن اعيش ملك القحبة. بجالها. هاك يا لا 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 لا. هذا مو لا أخويا؟ مقابله تلفزيونية. اخويا لا عندي ايش يطلع بالتلفزيون والله عم. لا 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 هاي شنو هاي؟ اخو بلعت العير هيات هاي المرة. هاي اختي، هاي اختي. بلع العير. أختي. طلع على الصورة، طلعها. كفو منها. طلعها ابن القحبه. هذا عندي هيك اخت ابو حجك هذا. امك انيشه. هذا انت لو مو انت عبد العزيز خالد. قوم ابو اخو بلعت أنت لو العير. مو انا على ابوك يا ابو راح حج عبد العزيز أزرقك. دخل قحبه. بمرتك دقيقة. لا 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 تستعجل عليها، لا تستعجل. جاك رزقك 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 رزقك. اعطيك رزقك، اعطيك رزقك حبيبي. اعطوه مجال، اعطوه مجال. امك انيش دقيقة. اخ القحبه عوف الامهات، اخ القحبه. لا رزقك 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 يا عمري رزقك، بس لا تستعجل على رزقك. اشرب مي، اشرب اشرب لا يوقف قلبك. لا لا ريد بول، ريد بول هذا ريد. اشرب. وين راحت ام لينا يا معود؟ انتم مقضيها بس ام مي. لينا راح اشوفك ام لينا. نعم. زين تقدر تقول للشباب الموجودين ما طلعوا الصورة؟ نعم نعم. تقدر تقول للشباب الموجودين نعم مرتك دايحه بشرع العرب لو لا؟ لا. قول اي لو لا؟ لا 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 انا على ابوك يا ابو حتى أبوك يا شيخ. كذاب ناقص. نعم. زين شباب للعلم هاي على اساس هي مرتي. هاي الصورة بيش هاي ام اختها. هاي فنانة اصلا خوات القحبه. ما شاء الله. يلا ما شاء الله. يلا يلا طلعها ابن القحبه، طلعها. هاي الرجل مال من؟ يلا يلا لا بدي طلعها. ابو لينا العالم الدبابة. هاي شنو هاي؟ هاي رجل من هذه؟ خرب رحم مال امك. عرب. هاي ام القنقري خرب رحم مال امك. خوات القحبه. هاي مال من؟ عرب رحم امك. راح اونسك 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 يا ابو حتى اونسك يا ابو حتى الجبور اللي اونسك. عيد وجاب العباس. نعم تفضل. عيد وجاب العباس راح اونسك، وانت اللي جيت، انت اللي تحرشت بيه. سفير سفير هو المشكلة هو ما يعرف التهمة. يا بدي هاي الصورة وين صارت؟ ايه هواي صور. دزها خلي يدزون فيها خوات القعبه. يمكن راح نوصل. ودي لك حال. زين ليش ما طلع لك اياها هذه؟ خل اطلع لك اياها هذه بشرفه. اطلع لك اياها هاني؟ ها خل قحوه؟ هسه شباب هذا ينيج. لا عيب. مرته سقط. عيب تقول عرضه سقط. عيب عيب. وين على ابوك؟ لا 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 لا. مجرد كراعك. السيستاني نيج وخرب شيخ عشيرتك. ولك لا. وخرب رحم امك. شكلك. لا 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 بس باوع شكلك حتى ما بي بسمة نور ما بي رحمة ما بي يا اخ القعبة. بس ومع لا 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 بس مقتدين. عيب عليكم اثنيناتكم، انتم عيب عليكم. لا هاي شنو هاي؟ هذول هذا ما يعرف شنو. لا خله كمل، خله كمل. ليش عيب؟ خله كمل ليش عيب؟ وبعدين عندك حق. عيب عليكم لان هذا عوفك من شي عاوزنه. اي هذا المذاهب اثنين مسعولهم. لا. شنو لا، الصعدوني لا، لا، هذا؟ لا، لا، شنو لا، لا، اصلا لا، شنو تقبلونه من لا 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 لا. وانت لا، لا، كاتب اسمه ابو لينا. دقيقه، قصدي تصلي والصوم؟ جاوبك سؤال. هذا سؤالك طيح الله حظك يا اخبر. هو هذا سؤال؟ هو هذا سؤال؟ انت هاي مثله، انت مثله، هاي هم سقيطه هم سقيطه. لا، انا لا، على لا، ابوك لا، لابو شرفك، هاي انت لا، هم لا، مثله لا، سقيطه لا، ابو سقيطه. عير لا، غير بالسيستاني، لا لا لا. عير لا بعشايركم. لا لا لا. انتم لا، سقيطه عير مثل خواتك، لا، لا، قعبه لا، سقط لا، مثل لا، انت. عير بالسيستاني، لا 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 لا. طفر دخل قعبه، بس تقول له عير بالسيستاني قبل يطفر. اخو بلعت العير لك، انت وين جاي؟ مصيبه قصيدك عفو، مصيبه، هذا لسان دلاله قاعد. لك مو كتبت لك رساله، ايش بيك انت؟ شنو ايش كتبت؟ لا توك يلا شفتها، وين شنو ايش كتبت؟ غير قديم، انت سفير سفير، انت غير طبعا والله العظيم انت على هذه غير قديم، غير لحد الان مشبوكين هم. هاي ايش بيك انت؟ غير من يوجه خواتهم لحد الان. والله هاي ايش بيك انت؟ خلي اطلع لا لك. كان هسه، كان هسه. لا ما يحتاج. لا عوفنا من اجي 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 اجي. عير بالسيستاني، عير بالسيستاني. زين هذا منو؟ هذا منو؟ هذا منو؟ لا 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 لا. عيني عيني حبيبي، هذا منو هذا؟ لا لا لا. هذا لا. منو؟ لا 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 لا. هذا لا، منو؟ لا لا لا، هذا شوف تركض اخو السيستاني، بلعت السيستاني. العير. لا لا. شوف تركض. السيستاني هذا خل قعبه، لا شوف لا لا. تركض لا. خالد. هذا السيستاني، السيستاني. شوف تركض شلون جبنا العاد. ولك انت، ولك بس يظفرونك جماعه السيستاني، حتى بعينك عير يخلصون. بالسيستاني، عير حتى بعينك بالسيستاني. يخلصون. عير بالسيستاني. ولك السيستاني واسم السيستاني تروح له فدوة انت وعائلتك. السيستاني. جواد لابد فد يوم تتشخشخ راجديات، ما اقول لك يقتلونك، تتشخشخ راجديات، وانت هذا اللي مخلي اسمك. شوف شلون حادوك ابو العوره، شلون حادوك، شوف شلون دا يحودون بيك. لا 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 لا. شوف شلون دا يحودون بيك، شوف شلون دا يحودون بيك. زلم انتم ولكم زلم، شو لعد انتم بالحقيقه ترجفون بس من ورا الشاشه، شو بالحقيقه تنكتون، شو بس من ورا الشاشه. والله انا على ابوكم لا ابو ثلاث ارباع عشاير. غريك الغريك الغريك. نعم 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 نعم. انت واحد ابن قحبه، هاي العالم كلها تدري، وقريبا راح اجيك البلغاريا، راح اخذ صالونك واخليه وقف للمتابعين مالتي. اي والله اي والله راح اخليه وقف للمتابعين مالتي، وانيش لخيتك. وشلون اطلعك من الصالون؟ بالنعال شلاليق بدق القنادر عليك وعلى مراجعكم وعلى نيتش خواتكم، وانا على ابوك يا ابو السيستاني يا ابو مراجعك يا ابو الحج. انت تخاف عليك وعلى الخامنه يا بالله. كثير فوق، تخاف من عنده هذا الفوقان تاج راسك. اي تاج راسك، يدوسك بالقندره. ايه يدوسك بالقندره. لك ما خاف منه، خلك كتمك. ليت انت هسه عرفتك، اجاني الفيديو مالك. لا. انت تنيش، انت جبان من ورا الشاشه. شخص واحد اصغر منك ركضك، كلب ابن ركضك، خلاك يصير اسرع من سعد عويطه. خل قاعد اصغر منك ركضك. خوات القحبه جبنا. عندكم غير المذهب؟ عندكم غير المذهب؟ ما عندكم. احكوا لي عن رجولتكم، احكوا لي عن شرف عوائلكم. خوات القحبه عوائلكم مو شريفه، انتم مو شرفاء، انتم مو شرفاء خاتلين. هاك هذا دليل، هذا دليل. خالد ابو شفقه شو اسمك خالد؟ لا عيري بمراجع. لا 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 لا. وانت منك مراجع اخو بلعت العيال. انت ابو شفقه خالد. اسمع ميمي اقول لك، يقول لك ميمي صايره دولكه. اكتبهم خلصول. يقول لك ميمي صايره دولكه لان انت ما تقدر تنيج. صدق تسالني على اسمي؟ اي حضرت شو اسمك يعني؟ اسمي ركز معايا يا قصي، خليل. بس اريد واحد، اريد اتحاكى وياك، لا تطعم. هسه انا اسمي قصي، انت شو اسمك؟ خليل. خليل، باوع خليل، شوف المراجل، شرفك باع المراجل. اي باع المراجل. اي باع المراجل باع. شفته عندي الفيديو. الف رحمه على والديك. لعد هاي انتم ليش من ورا الشاشة؟ ليش ما تقابلون بالحقيقة العالم؟ تغلطون عليه؟ ليش ما تقابلوها بالحقيقة؟ سؤالك حيل حلو. إيه. حيل حلو. زين اليوم انت انت قصي قاعد بمكان إيه. ويجونك ولي عليك. في الخرا لا. يجونك في ولي. الخرا اي. خرا لك حيوان والله من يجونك على ولي عليك. يا السيستاني. ولي عليك يعني خابرك شخص يقول لك انا جاي وحدي زين. وتتفاجأ بسبعة ثمانية وشايلين سكاكين وانت زين. وحدك شايل الحوش. حلو خليل. Okay. جابهم يمي كل خرا من جابني يمهم. انا على ابوك يا واليوم قصي انت تتفق انتو وياي ناس وأنا باو خالو خلاوي حبيب قلبي. انتو هذول انت جزء ما تعرفون. قلت لك ذول الزلم مال لايفات بس السفير بطيء. ذول بعود مال شخاطة سفير حدود. دق بالنعال. هم لو سفير. بيهم هذا مال خير النعال وردي. لو بيهم خير على وجهي. كان مال نسوانهم ما حمام نيجت. شرط. كان عشايرهم ما نيجت. كان نسوان اخوتهم ما نيجت. قل لك كان امه ما نيجت. ما امه ليش الباس على المبرده. هذا أريد امه وهاب شنو الباس بالجوك، على ليش المبردة؟ اختلف بالجوك؟ يعني ايش قل لي. قد مشتهي عير هذا الحاط اسمه بولينا ايش قد امه مشتهي عير ولا على ابوكم لا بعشايركم لا برحم امهاتكم. لا. فن على ابوه 9 افلام خليل ذولا صعب تنزل. لا. محترم لان شيباتنا. عوف السيستاني عوف السيستاني. انزل ترى بشيء. هسه انت وياهم. هذا هم يدور طشه هم يريد ينزل. حلو. لا دقيقة قصي بس ثواني عليك. نفسك لا تتجاوز. قصي بال 2017 وال 18 وال 19 وال 20 وال 21 ايه. يجوز انت ما تعرفني ال live مالي 17,000 شخص تستاهل كفو منك. موجود لحد الان. ترى لا تتلوى. قصي انا لو لا تتلوى. طشه ايه. كل اللي تعرفهم انت إيه، من أنا ما صاحبك اعرف احد ما اعرف احد. من صاحبك اللي صعدت وياه اول ما بديت تتردد بال live ماله. بس خلينا اكمل كلامي للاخر. واخر الصورة وبلعت العير. هذا تاج راسك هذا تاج راسك ابن النعال. هذا تاج راسك وتاج راس عشيرتك. هذا تاج راسك وتاج راس عشيرتك. هذا تاج راسك هذا ولك هذا ابو هاشم. هذا اصغر واحد منهم ينيش عائلتك قدامك على صدرك. تاج راسك تاج راسك هذا ابو هاشم جواد. انا على ابوك لبطيز اختك وعرضك. عيب. ترى مات ابو هاشم ما اقدر عيب اتصل اسم ابو عليه. هاشم لك. ساقط ابن الساقط. يلا ولي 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 ولي. ما عندك رجوله ما عندك عيب اسم ابو رجولة. هاشم. اذا انت رجال انت رجال عيب جابني. اسم ابو هاشم. انت رجال جابني مو طلع صوره رجال. نعم صلخ اقول لك ابو ما هاشم ليش ما على عنده زرف ضهر؟ هلختك مو ليش ما عنده ضهر؟ ليش ما يلكفوك عنده يلكفوك. انا طاش قبلك ايام ما كنت تكبس عند صفا يا قصي. انا ال live مالي يا وهاب 600 شخص 700 شخص و1000 شخص وصار يرجف. انت كنت توك يا قصي تريد تتعرف على صفاء توك تريد تتعرف على صفاء. وهذا صفاء ايام ما كنت انا افتح ال live وعندي 1000 و1000 شوية و2000 شخص. صفاء يا دوب 50 وصعد بمسبة العالم ويغلط على العالم ويسب على العالم وصعد الطنطات ويا يلا صعدتوا طنطات وانيشك وانيش امك وانيش اختك. واحد يتفل على الاخر وواحد يسب على الاخر. هذا قصي ان ما اخذ الصالونه وهديته للمتابعين مالتي انا مو زلمة. مو والله انا قلت له رعاب بس شنو بس خل اروح البلغاري. هاي هم جباوه هم شوف خليل وياهم عندهم بيهم. خليل العفو انا رجعت لك على انت وياهم عليهم. انا لا وياكم ولا عليهم، انتم بيناتكم حسبه وبيناتكم سالفة جاي والله انت حضرتك يعني انت راضي بهذا الشيء اللي يسووه؟ شنو هو الشيء اللي جاي يسوونه مثلا؟ شوف هسه مطلع له صوره رجال وذاك يحكي على الديانات ويحكي على المذاهب، انت وياهم عليهم. يعني قصي اليوم لا تتفلسف خلاوي، لا تتفلسف، جواب لا اي او لا. كل رجال الدين انا اللي عندي بالعراق طيح ابوك قصي، طيح كل رجال الدين. قصي هذا منو؟ قصي هذا منو؟ خفاجي. لا الفوق. اي كمل. كل رجال الدين اللي بالعراق، اللي اذوا العراق وياك أنا. ما اشتريهم بنعال. اللي اذوا. اللي اذوا العراق. والما ما أذوا. اشتريهم. والما اذى. اللي ما اذوا العراق ما لي علاقه. هذا الرجال اللي مطلع صورته مو تاج روس عشايركم يا خواتي القحبه كلكم. والله من دن على هذا ابوك اللي يا ابو مطلع حتى صورته. مقتدى ابن القحبه. هذا اللي مطلع صورته مو تاج على روس عشايركم، مو تاج لك. هذا كان عوائلكم، ولو هي نيشت عوائلكم بعد شكو. هذا ما حفظ عوائلكم. القحبة خواتي كسختك القحبة. على خد وهاي مقتدى، ابن التفلة القحبة. تشمل الكل حتى انت وياهم. يلا ابن القحبه للعير بكس امك ابن بلاعة. اعطيته مجال انت سفير، سفير، انت اعطيته مجال يا اخي والله. ما لا لا لا، انا ما اعطيته مجال، لا. والله أنا اعطيته مجال، شنو؟ جيبه. اعطيته مجال، هذا بن قحبه حجي. ما اعطيته مجال، جيبه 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 اردني شخته. وين؟ جيبه اردني شخته. خلينا نجيبه. جيبه جيبه اردني شخته، جيبه اردني شخته. شبشتوني وياكم وداخل وياكم اني لانيك اخت اخت. شو تريدون خواتي القحبه ما ابو هاشم اقول لك لا بالله. هاشم وين؟ ما مثل الكلب باع، مثل الكلب باع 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 باع، مثل الكلب، مثل الكلب خليتك مثل الكلب، مثل الكلب. دقوم لك اخو بلعت العين، دقوم. ايش كبرك بعد اصير لعيتك بيضه وتنيج، ايش كبرك بعد اصير؟ من على ابوكم لا ابو طيس خواتكم خوات الكعبه، والله لا تلقطون بالشارع علم مثل الجريديه. ليش مضام وجهك؟ ليش مضام وجهك؟ مو انت رجال؟ يلا يلا يلا. مو انت رجال؟ ليش ضام وجهك؟ هذا على شرب، على شرب ابو شرب شيخ عشيرتك هذا. ليش ضام وجهك؟ كسر اخت مقتدى الصدر معاك. ايش طلع؟ على شرفك وعلى شرف عشيرتك. عيرك ونيك اخت السيستاني. عيب خواتكم، عيب عشركم. يلا عير. قعبه قعبه. خليل اسمك انت، خليل ابوك، خليل اللي يده انت وعائلتك. يلا يلا يلا. اللي يده خليل، اللي يده انت وعائلتك. يلا هاي الجامعه راح. هندكم هندكم. يلا يلا يلا. على ابوكم لا بطيس خواتكم. عير في كس، عير في بزرتك. يلا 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 يلا، عير في كس امك. يلا ابن بلاعة العير، تصير لوقي المقتدى وغير مقتدى. ابن بلاعة العير على مود يدعمونك بس. ابن بلاعة العير على ابوك ابو حتى مقتدى معاك. يا رب. يلا يلا يلا، لان على ابوك لابو حتى مقتدى معاك. قواد ان على ابوك لابو حتى مقتدى معاك. احسنت احسنت شفيع. قواويد. هو اسمه هاشم وينه؟ لوقي عن قرشي. ها؟ عن قرشي قواد. اقول لك ولا والله هاشم وينه هاشم؟ ليش بس اسمه ابو هاشم؟ واحد ينيم. جماعة التيار الصدري. والله عير في بزر خواتهم. زين ليه وين هاشم؟ ليش يسموه ابو هاشم؟ تعرفون هو خصي اصلا ما يخلف له لا؟ يلا مطايع والله العظيم ما يخلف بالقران. عبود انا منتظر زله عليه، انا منتظر زله عليه من البدايه، منتظر زله عليه. جواد. نعم. منتظر زله عليه ابن القحبه. يلا لن على ابوك لابو حتى مقتدى معاك. مشرفين. المدعو ابو هاشم، المدعو ابو هاشم ياكله للدعابل وخصي، واللي يرقع بيه تعرفون من هو؟ هذا شو اسمه المرافق مالته بعد دزلي هياته. العذاري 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 حسن العذاري. ها ابن القحبه، ابن القحبه، ابن القحبه. يلا عيب. ليش تدز دعوات؟ انا ابن القحبه لك. طلع وجهك من تضرب بالنعال، طلع وجهك. اختكم حي الجامعه، اختكم حي الجامعه. طلع وجهك انت اسمك خليل بو خليل الرضيعه اسمها خلاويه. طلع وجهك. يلا عيال عن قرشي. ام احمد. خليله. ام احمد. اختك اسمها خليله. لا ايش قد عريضه اختك، ايش قد عريضه. كفو من اهلك هسه يشوفوك بالكاميرا مفتخرين بيك. العراق خواتك عراض وامك عريضه يفتخرون. انت لك تلعب بشواربك اختك هذيك. يلا اختك هذيك يلا ابن القحبه عن قرشي. يلا قل لك فيديو موجود عندي لما تقولون تعال عن قرشي الفيديو عندي لما تقولون. سلام. لا انيك وين؟ اخت اختك ولك انت انتم وصفي. شغال تنهزمون خواتي يلا الكعبه. بالله. كفو من عمامك، عيرب عمامك، عيرب نشوان عمامك. يلا عيب. عيرب نشوان عمامك. انا مش مخليه مقتدى. ديكم عيرب بيك وعيرب خلاوي يا الكعبه. واخريدك مشواربك اخت التنيج، واخريدك مشواربك، واخريدك الكعبه اخت التنيج، واخريدك هذا إيه، انشلب هذا، انشلب انشلب. هو يا الداس على ذيله جاي انشلب. يلا عير. يا الداس على يلا ذيله. بن بلات يا العير. الداس على ذيله. يلا بن بلات العير. يلا عن قرشي. يا الداس على ذيله. يلا الكعبه يمك. عن قرشي. عيرب رحم امك. يلا. خرب روح يلا المالتك. شغلك خرب عنده عن شكو قبر قرشي ميت لك. سنه ونص كامله كسختك. صفاء. دقم لك. يلا عن قرشي. بعيرك. يلا دلك. هاي انت يلا. عيري وجاي يقتل فيه. عن انت قرشي. عيري وجاي يقتل. يلا عن انت قرشي. عيري. يلا عن انت عيري وجاي قرشي. يقتل فيه. انت عيري. يلا انت عيري وجاي قرشي يقتل فيه. سنه ونص تشتغل. اخي قعبه طلع وجهك، اخي قعبه طلع وجهك. يلا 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 يلا. ضغطتك يلا عن ضغطتك اختك نزل. وقت ما ضغطتك. تصير رجل. يلا يلا ضغطتك يلا. اخي يلا القعبه يلا يلا. ضغطتك. يلا يلا عن ضغطتك قرشي. اخي يلا طلع عن وجهك اخو قرشي. بلعت يلا العير. عن قرشي. طلع وجهك. يلا عن طلع وجهك قرشي. عيرب يلا عن عمامك طلع قرشي. وجهك. سنه ونص تشتغل عن قرشي. طلع وجهك. سنه ونص يا كامله بس. تشتغل عن قرشي. يلا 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 يلا. يلا طلع عن وجهك. قرشي. يلا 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 عن قرشي. يلا عير في بزر اختك. يلا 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 عن قرشي عير في بزر اختك عن قرشي. خليل أبوك اهل يا أبو الحشد السيستاني يسوي لك لأبو اهل حسن. الحشد ناس معاك. اختك ضرطوك قتلوا بالعيره. يلا لا انت يعني انت هذا عوف عوف ينبح، هذا عوف ينبح ينبح. القحبه. انت جاي تلعب شواربك. انا معروف منو واسمي منو وعنواني منو أمهاتكم ومنو، هي اهلي منو شغلتكم. وعمامي منو. يلا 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 عير امهاتكم في بزر اختك. يلا وانا ايه يلا. القعبه خليل. انا على كم ابوك مره لابو قتلي، كم السيستاني. مره دمغوك. انا على ابوك لابو كشختك. السيستاني نعم، لابو مقتدى. نعم، لابو نيك نعم، اخت نعم. اللي انت منهم. نعم. يلا عير في بزر اختك. يلا ابن القحبة. عير في بزر اختك. يلا يلا عير يلا يلا ابن بأمك. القحبة. يلا نعم. يلا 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 يا ابن القحبة. يلا. تونست يلا ولا يلا. اجا ونس متابعين. يلا عن قرشي. يلا ملطلط. ماكو يلا عن قرشي. هيج يلا. شواذ بالله فات سنه ماكو. ونص، سنه ونص عن والله قرشي. انتم احلى شواذ. شوف هذا مخت الكاميرته، مخت الكاميرته لحس قد جبال، لحس قد يلا على ابوك لابو ما اللي انت تقدر. منهم. يلا ابن القحبه. يلا عير في بزر اختك. يلا عن قرشي. ما عن قرشي. ما قريت. يلا لا لا عير في تطببنا بزر بالحياه خالي. سنة لا ونص. تطببنا بالحياه. سنة انت ونص كتبت لي سنتين تشتغل عن قرشي. وهذا خليل سوري لو يلا عراق. عير في بس يلا عير سوري لو في عراق. السمر. يلا يلا انا على ابوك لابو حتى مقتدى لابو حتى السيستاني معاك. اختك رضيتها للسيستاني. عيري بجوانه، عيري بجوانه يلا عير مرتك، في جوانه السمر. مرتك اللي تنيج. يلا. جوانه مرتك يلا. اللي تنيج ابو العيوره. ما جوانه عندي أنا، مرتك ما اللي متزوج. تنيج جوانه. أنا ما متزوج. جوانه البلاعة العيره، جوانه العريضه، جوانه جوانة. العريضه ابو العيوره، جوانه العريضه. جوانة جايين. اقول لك انت هاي منو ضحك عليك؟ ابو العيوره هذا هذا شنو هذا قرقوز منين جاب لي؟ يا جوانا مو طيب. هذا قرقوز لك. راح افتح شركه واجيبك تشتغل وياي بالشرك. عير باختك، عير بامك، ينام عير ينام بعشيرتك. أحمد. تضحك. ينام شوف احمد لك ينام لحيتك. احمد. عير ينام بلحيت ينام ابوك. احمد. يلا ابن عير بزرف الامه. من هي من هي عير من هي بديوس من أمه. ولك عيب. يلا يلا. عير ببطن النقلة. عيب عيب. لا تضم وجهك اخو بلعت العير. لا تضم وجهك اخو بلعت العير. طلع وجهك شو رجالتك. طلع وجهك، طلع وجهك عير بجواني. طلع وجهك عير برحم امك. طلع وجهك، طلع وجهك اخو بلعت العير. طلع وجوهكم عير بخواتكم. انت تلعب بشواربك امك انيجي. عيب ولك. انت جاي تلعب بشواربك ابو العيور. ركضوك ركضوك. طيح الله حلك، طيح الله حظك زي الرجال. موت اللي كرفك والله ساير الرجال وركضوك بالشارع. عير بزرف لامك وركضوك خلقها. ابو اي سجل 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 ولا سجل. تعال قلقل العيري، تعال قرقل. انا بحمايتهم لينا، انا بحمايتهم لينا. نيتشه وحده تفض كل المشاكل. نيتشه وحده ملينا تطيب وتفض كل المشاكل. بحمايتهم لينا. وين هذا القرقه؟ كل خرا لك، كل خرا، كل خرا، كل خرا، كل خرا، كل خرا، كل خرا. لا امك انيتشه جاي ونس المتابعين بيكم. انا لك جاي ونس قرقوزي. انتم خواتكم ينيجوها بس يلفوكم. خواتكم ينيجوها، خواتكم ينيجوها. عيرب خواتكم، عيرب قصي هذا نسوانكم. منو؟ واذا قصي. دزيتوا لي بعد قصي، هذا خواتكم منو؟ ونجي. هذا منو؟ هاي بابا منو؟ نويل هذا؟ مو رجال لك، مو رجال لك، مو رجال، مو رجال. انا هم اقدر اسوي لك صوره واطلعها. شوف، شوف، لأمك. أنا مو هسه رجال دا لك، أنت أهين مو ذيول. رجال لك. والله العظيم لك بالفعل اريدك بالفعل تنزل بالشارع، تنزل على الجسر هذا الجسر البريطاني، تتمشى على الجسر لمدة 4 دقائق، تتمشى على الجسر الله ينيشوك على الجسر، على الجسر ينيشوك. يستاهل يستاهل. فن على ابوك. لا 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 لا، السيد يستاهل يستاهل. يلا يلا، ها لك. عيب، لا رجعت. تروح لا رجعت. تروح. طلع صوتك. يلا. طلع. لا لا لا، عيب. عيرب رحم امك، عيرب شيخ عشيرتك. يلا. لا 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 تروح، لا لا لا. عيرب اختك. لا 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 لا. لا ونس المتابعين، هو احنا شابعين هاين، هو مراجعه هو من زمان والله العظيم. دز لي هاي الصورة ام المكياج، دز لي اياها ام المكياج. هسه دز لك مال ام المكياج هسه. دز لي حجي، دز لي. زين، هسه دز لك مال ام المكياج. دز لي، يلا الله يخليكم مضحك انتم ومراجعكم، يلا قواوي. لا حجي، انت تريد تتسوق من يمي؟ ما انا هسه راح ادز لك مسواك، راح يلا. مسواك تتونس بيه والله العظيم. جيبه طنطا عن قرشي. جيبه. سنتين كاملة تشتغل عن قرشي قواد. سنة. عن قرشي يهينونك، يغلطون عليك ويسبونك على مود دعم. ايات. يلا. نعم، زين، خليها، وهسه راح شنو؟ هسه لازم شنو؟ هم نشتغله، بس شنو هالمرة نشتغل على البار السفير، تمام؟ المرة نشتغل. الثانية اللي مخليها اللي يا هي. دز لي هذيك الثانية. هسه ادز لك الثانية. هذيك الثانية اللي كنت مخليها بالبداية. يا سهلة هاي. مو هذا اللي مطلع بيها هذا الطنطا. اي سهلة سهلة، هسه سهلة. يلا اليوم لنا على الوالد والديكم. هسه. يلا اليوم لنا على الوالد والديكم. هسه اجنبز لك الوضعية، أنت بس قول لي شو تريد وما لك علاقة. هسه ندز لك. يلا يا قواوي. وين؟ يا الله، يعني يا اخوان والله العظيم، شوف يا اخي هيات وياها، شوف مو هم ثلاثة بس. الصورة هسه خلينا نجيبه، هسه خلينا نجيبه. جيبه. يلا، دزيت له دعوة. جيبه جيبه. ولد ابو إيه. اي. دقيقة دقيقة، مو هسه طلبوا دقيقة دقيقة، بعدين نكمل، دقيقة دقيقة. انتم مو زلم، والله مو زلم. لا. والله مو زلم. لا لا لا. وانت لا. كرار على اساس انت ابن النجف، عير باختك. لا. لا ليش ابن النجف مو عبدة النخل اخذ قعبه. لا كسب النجف. تذكروا عبادة النخل، عير بخواتكم. تسب النجف؟ ولك لا، والله عيب. لو نفر واحد من ولد ابوك عيب عيب. نفر واحد يشوككم. عليك ويشوك وعلى أبو عوائلكم. هاشم. لا تضم راسك، انت ليش تضم راسك؟ خل عليك ليش وعلى تضم أبو راسك؟ هاشم. انت مو رجال، انت مو طلعت عليك الصورة. وعلى أبو بقى هاشم. راسك. يلا ادخل على أبو بقى هاشم. راسك، انت مو يلا طلعت ادخل على الصورة. أبو بقى هاشم. لا راسك. شنو؟ لا لا، يعني بقى شنو؟ راسك. يعني راح يسوي. فن على ابوكم. راح لا يسوي. ابو نيش على ابوك يا ابو خواتكم. حتى مقتدى، شنو ايش بيك؟ شرد الجوال شرد. يلا ابن القحبه تفل على سيدك، يلا. نعم. يلا تفل على السيد مالك. نعم. يلا تفل على السيد مالك القواد، يلا. يا رب، هسه شنو شو نسوي هسه؟ اقول لك لازم جوان. والله العظيم. جوان. انبقطه وانبقطه. حتى التفله تجي على السيد ماله، طبعا جوان ناقصين. انضغط. يلا لا ابوكم لو انتهى. شرف. انتهى، ترى هو انتهى انتهى. يلا قواد. جواج، نعم. دز له دز له مرة ثانية، دز له. دزيت له، ماكو. هسه راح اجيب لك واحد ثاني، راح اجيب لك واحد ثاني، زين. رحت عليك ابو قضيب. السلام عليكم. ابو قضيب، شلونك؟ قضيب يفوت طزك ولا كلب ولا لك ابو العياره، والله من دن على ابوك يا ابو نيش امك، يا ابو قبيلتك، يا ابو عشيرتك، يا اخو بلاعة العير، وين على لا. ابوك يا ابو شك وشيبة عندك يا بلاع العير. يلا ابو أبو حديد. حديد. يلا. ابو حديد روح اخويا. من على ابوك يا ابو قبيلتك يا ابو حتى عشيرتك. انت من يا عشيرتك؟ من يا عشيرته ابو قضيب؟ من يا عشيرته؟ يا عشيرة بهاللحيه هاي ابو حديد. من يا عشيرة انت؟ تناحة. نعم. ابو لينا. لا لا الله يحفظك. حبيبي ابو حديد الله معك. يلا لك انزل حيوان. نعم احسن. لا تجيب لنا من ربعنا، جيب من هذول الذيول. يلا يلا هسه نجيب منو؟ المن نجيب المن. ذيول. خلينا نجيب لك قصي. قصي. كيف؟ هاي الشنينه بدا مفعوله. يا ربي. بس شلون اليوم الرزقه مال اليوم؟ قوي ها؟ اي مضبوطة. لا ما غشك انا سفير والله. مضبوطة. ليش ترفض اخ خلقه؟ صعدتك مساعداتك للالف وبعدك ترفض اخ خلقه. ده يرفض الجوال. دز له لح عليه لح عليه. اي يرفض لك خلق احمد. يلا نهينا ونهين مراجع. تدري ليش مو زلمة؟ خلق احمد. أنا أقول لك ليش. على اخت ابو هاشم على اخت دقم لك اخو بلعت طلع وجهك. تسوي له مظلوميات خلقه. خليل العريض العريض طلع وجهك. مو زلمة، اذا انت زلم شيل الصورة وفشروا عليه وافتح عليكم الكتف اذا انت زلم. اي شوف شو يسوي مثل المرة لك. هاي حركتك عاب ابو العيال. هاي حركة منين ماخذها؟ من اختك هاي الحركة. يلا عيال. منين ماخذها؟ من اختك؟ يلا ادفل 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 على السيد مالك. طبعا شرد الجواد. شرد الجواد شرد. يلا لا على ابوك لبل انت منهم. شوف منين انت جواد. قهوة شرد. خلينا نجيب. تفله. شيل الصورة سفير شيل الصورة شيل الصورة. ابو لينا تفله وخذ كفر. تفله وخذ كفر. لا باوع بس شيل الصورة شيل الصورة. شيل الصورة خلينا نشتغل. شيل الصورة. منير ما دام خال صوره راح يظل ينزل. منير افتح منير خليني شعرهم. بس لا منير رسه احنا نريد واحد ذيل يجينا. شيل الصورة. ايه ليش تريد تشيل الصورة؟ بس شيلها من يصعد يلا تخليها. ايش بيك؟ okay يلا اصبر لي ثواني. رايد يا بني. حبيبي الله يسلمك حبيبي. لما يخاف الدعوات يا رب رحم امك وقفها. طفلها؟ طفلها الجوال. حتى يتوب من اقول له لا تسب. تمام؟ جواد اسوي له درس حجي. درس اسوي له لخل. ليش مو جو على البيت وما قدر يطلع باب البيت هو؟ شنو غير قام يرجف. راحوا له وهاب ركضت ركض ويا من اتفق لك ويا السجن ماكو مال بلغاريا نوار زين. الله وكيلكم محمد كفيلك قام يمتمت خاف ينزل اصلا يشتري جقاير. نسيت اطلع الفيديو ماله. زين قام يمتمت من يحكي ويا صفاء. زين هو ذاك هو اصلا خنثى هو صفاء. وهذاك هذاك هم طنطه مثله. اي مو هي اطير على اشكالها تقع سفير. طنطات. تريدون الصورة اللي ورايا؟ خذوها يلا. اخذوها الصورة اللي ورايا يلا. اخذوها الصورة اللي ورايا يلا. هذا يقول هيك من الله اذا لزمك داعشي انطيني رقمك. لا عيب. لا اتشرف بيك انت. عيب. انت اسمك ابن العراق لو ابن طهران؟ يسب الله القواد. يسب الله. الكلب ابن يلا. القحبه، القوالي ابن القوالي، سب الله. الساقطين هذول. نخليهم هاي الصور هم وربعهم. هذا القواد مالهم، هذا اللي خلى الصوره. مقتدى الصدر. حضرني دخل قحبه. لا، مسوي قاف دعوات. هذا هو. زين، هسه لازم شنو؟ نشتغلهم البرد. يا رب. ابو عبد الرزاق، الله يحفظك. انا هسه اجيكم. زين، يلا شباب، guest ات يجيكم يوم ولا لا؟ لا، شو يجينا يوم؟ ولك انت السيد مالتك اصلا خصي ما يخلف. ايش بيك؟ انت مطي انت، ولك غير السيد مالتك ما يخلف. خال قعب عليك وعلى السيد مالتك وعلى مرجعك دي. لا، خال قعبه. يلا عبور عبر، قوال ابن القوال. زين، هسه المن نجيب؟ المن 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 نجيب المن؟ تعال. حبيبي، انت من جماعة السيد اكس، تعال. طفر، شرد. بس قلت له من جماعة السيد شرد. خوات القحبة، ليش تخافون انتم؟ والله العظيم خبلتوني بالقرآن. ولكم ليش تخافون؟ والله العظيم انتم مشكلة. هلا شغلكم الانذار، شفتوا من شغلت لكم صافرة الانذار؟ قلت لكم راح يصير شيء قوي شباب. زين، خلي ارد اشغل لكم صافرة الانذار لان اكو شبكة جديدة. لحظة. اشهد ان علي ولي الله. هو من يقول ما يقول اشهد ان علي ولي الله؟ هو طبعا ولي الله، ولي من اولياء الله الصالحين. وانت ليه ضايج يعني؟ وانت منو قال لك احنا ضد اهل البيت ابن القحبه؟ منو قال لك احنا من ضد اهل؟ راجع. ها حجي. اكو شبكه جديده. لا ابن القحوه، يلا روح روح، اكلت كتل. يلا برا برا. اي والله دمروا سمعة اهل البيت ويقول نحبهم. جابوا ذولا على اهل البيت، سلام الله على اهل البيت عمي. انا روحي في اهل البيت. قاعد يدافع لي على مقتدى الخايس ابن الخايس، لو يدافع لي على السيستاني ابن القحبه. خايسين. اختك على اخت السيستاني على اخت مقتدى. يدافعون عن الحراميه والسراق والقتله ويحبون اهل البيت، ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ايه هذول صادقين. عشان الامام علي معود ما يجون للتراب اللي بنعل الامام علي. ذول القواويد باسم الامام علي وباسم الحسين جاي يبوقون ويستهبون وينهبون ويقتلون ويسوون كل ما الله سبحانه وتعالى. نهى عنه جاي يسوون هالقواويل هذول. اسمع نفسك حبيبي. حاطين البارح يقولون 30 مدرسه طوهن البارح بالنجف الحرس الفرشي. طبعا 30 مدرسه اي جماعة بالكوت. المراجيح ذولا عمي. بالكوت. بعد المراجيح وتتوقع استلم. اي والله جمال، اي والله يا جمال. ليه يقول انت تعرف الامام علي؟ شوف الامام علي شلون يكتبها. مو هم عندهم الامام علي استغفر الله مقتدى الصدر لو السيستاني؟ خوات القحبن على ابوكم يا ابو مقتدى الصدر يا ابو حتى السيستاني. خلاص عبالهم الشنينه مخمور يعني عرق او مشروب لبن، ترى هاي قدام العالم سويتها لبن. ولدك حق يا وشنينه ليش صرت اني؟ والله يا سلام بالقران تخزينا بين الدول، بس تقول له عراقي قبل قال لك الكلان خرا مال ذولا ماكو، خزونه والله فضحانه بين الدول. الله لا يسامحكم يا خوات القحبه. يلا بس ايامكم قربت ولد القحبه، ايامكم قربت ولد ام العيوره. والله يا سليفاني ما ادري ايش اقول لك. اي والله كلامك مضبوط يا اخوي السليفاني، والله يا اخوي كلامك. يلا ابن القحبه. من وراهم والله قمنا نستحي نقول احنا عراقيين من وراء الخوات القحبه، من وراء القواويد والله. وللعلم هذا للعلم ترى هذا متلزق، ترى دائما يهينوه ويضربوه بالقندره ويروح يدافع لهم، ترى متلزق هذا ابن قحبه. ادري بيه. ابن القحبه نسيت مقتدى الصدر سوى باهل السنة بال 2006. ابن الهايمه. نسيت جماعة سرايا السلام سووا بثوار تشرين اللي هم من مدينة الصدر. ابن القحبه هاي ما تحشون بيها خوات القحبه. أنا على ابوكم يا ابو نيتش الاخت مراجعكم، لا ابو على المراجع. بس حكيت وياه وقال لك ها ليش تسب اهل البيت؟ وابن القحبه منو جاب طاري اهل البيت؟ ابن بلعت العيال. جاي نحكي على الخوات القحبه اللي ذول امثال السيستاني ومقتدى. ايش بيكم قبل الدودة مالتكم؟ تقوم تحكم خوات القحبه. لك انا هنا انا قاعد ببريطانيا، لك انا اطلع هسه اسب الرئيس، الملكة، الدنيا، الامة، ما حد يحاكيني. وانتش دعواكم ولد القحبه؟ كنتوا تقولون صدام حسين كان يعدمنا، طبعا تسبوا، طبعا ما يلام بيكم، كان نايج خواتكم. هسه انتو اشو بس اللي يغلط علي لو يجيب طاريه طب ينقتل. خوات القحبه. ببطل فيك تشم. هلا لك هلا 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 بتينا، لك هلا بتينا سفير شيل صور. هلا بتينا، هلا بالغاليه، فدوه اروح لك. شو اخبارك؟ هلا كيفكن؟ شوفي الغزل مالتي، تعرفين الغزل مالتي صح؟ لك انت يا ريت الشباب كلها بتتعلم منك الغزل. فدوه اروح لك. شو اخبارك؟ طبيت لك الصبح هيك، تعرفين اول ما قعدت من النوم طبيت على التيك توك لقيتك بوجهي. صراحة يعني كان يوم كلش حلو لين شفتك بيه صراحة يعني. تعلموا. نعم. بولينا احتياطي سفير. نعم. منورين والله. بدون قلبك. اقول لكم شباب انا وتينا وانتوا اثنيناتكم تمام؟ اي ليش لا؟ انا وتينا، تينا حبيبتي. اقول لك تينا شلون الماما؟ تمام. اقول لك مو قلت لك سلمي لي عليها؟ هي سلمت. وينها؟ خل تجي خلينا نشوفها. فاتحة live هي ترى مش دوزي. ماما فاتحة live؟ يا رب عمي. رب عمي. فاتحة live هي ترى في ضوجه هلا انا هربت. تعلموا الغزل لك تعلموا، بس حط لكم لابوبو بالكبسه، انا بعرف. اي والله هذول يدمرون الواحد والله. ابو لينا ماكو، كلها يعرفها. انا هاي تينا، هاي تعرف تينا من يعني من 3 سنين اعرفها، من اول بدايتي والله، حبيبتي تينا. اعرف الماما واعرف اختها، كلهم اعرفهم. بابا ما تعرف البابا؟ لا، البابا ما اعرفه. مهم. من وين لي تينا؟ من لبنان. من الشمال، الجنوب، من وين؟ من بيروت. بيروت. سفير يمي ترى لبنان. ايه، ايش قلنا يابا؟ قولينا خيك اللي فاتح من حسابك الثاني ولا؟ اي، هذا اخوي. اخويا، اخوك، شو اسمك؟ كرار اسمه. كرار. اي، بس هو هم ابو لينا نفسه. اه، انت كمان. يا اخوي التوأم. لا، مش التوأم، ما بيشبهك. لا، هو ليش المفروض لا يشبهني؟ يلا. ايه. لا. ايه، لكان شو كيف؟ لا. توأم. لا، مو شرط. جمال حبيبي. مو شرط والله. بيعرف. هيئونا نفسكم انت وتينا للحكم، يلا يلا. حلو، يلا شباب، نفتح ال double شباب. يلا اخوتي. لا. يلا. ما يصير نحكم انا وتينا. انت وتينا، يلا عيني. يا اياه اجمل فيهم. شباب، نفتح ال double. ال double. 40 نقطة شباب. خلونا نحكم، انا احكم تينا وانت تحكم كرار. صبايا. لا، أقولكم بالعكس. مين اجمل واحد فيهم؟ انا احكم. ابو لينا 1، ابو لينا 2، السفير، انتوا قولوا لي اي واحد اجمل. افتحوا ال double، افتحوا ال double. ايه ولو ايه بعت لك علي. ماكو. شو؟ double. شو بك؟ شباب، نشير شباب، شنو الموضوع؟ ال double يا طيبين، ال double ال double ال double ال double، هسه خلونا نحكم تينا. شباب، نشير يا معودين. ما علينا، مين احلى فيهم متابعين؟ ال double. لازم نشير شباب، لازم نشير، ترى مليون. يبلع كعك. اللاصق شباب، لازم نشير، شير. بعد انا ما شير ها. لا، يقول لهم شيروا. خالد الذهب. زين، والله يحفظك مريم. خالد الذهب. حلو. جمال. ما بدنا طيارة يا بابا. ها يابا، حضريني. يا روح ابو لينا، ايش اسوي؟ ابو لينا، ما تخلوه يحكمنا يا ابو لينا، قلن. لا، قلن. ضاعتي والله. كبسوه. ضاعتي بيناتنا الحكي. عبد الله، نفس الشيء، وحياة الله ما عندي مستوى لا ثنائي ولا رباعي، فلا بلعب، بتسلى، بتعرف. يا اخوه، اخوه مرات. نعم، تفضل. انت ما بتحكي؟ لا، احكي. لا، هو يعني ضعب على silent. silent. على ال silent. إيه، ميس، الله يكرمك. شو بدك يا تينا؟ انا اللي بحكي. انت اللي بتحكي؟ انت مين؟ انت خيو كذا؟ انا اللي بحكمك هلا. اه، تحكمني، ايه، بس قرار يعني ما بعرف يعني. شو بدك؟ يعني يعدوه شوي، يعني يعدوه شوي كلام. شو بدك فيه؟ شو بدك، شو؟ ايه الواضح حبيبي. ايه، انا زعلانة، يلا اسد يبلعكم. هسه. اسد يعضك، تقول له يا لقمان. اكتبوا لي اللي قلت لكم عليها. خالد حبيبي، الله يحفظك. لا، كفي، الجولة جاية. بولينا. يلا لينا. لا، جولتين بحكم سفير، هذا زوجي. جولتين رباعي. رباعي هذا. ابشر. الوافي سوي. اكتبوا لي، اكتبوا لي اللي قلت لكم عليهن. يلا يلا عيني. Triple triple. حاضرين نفسك للاحكام، يلا عيني. والله حساب ابو لينا انا يا واحد. ما تكبسوا طيب. مايي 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 مايي، ريتني. Triple شباب، triple. ولك يي، ولك يي، لو انتو قدامي شو عملت فيكن؟ كنت نتفت شعركن شعرة شعرة يا مفاعيس. طب لو بتكبسوا شو بيصير لكم؟ بتكهربوا؟ البدايه مال الهدف على مود لك اوعي تقلك عرق، ما تكبس، هدي هدي، روق. الله خلص، ما يحفظك يا تكبس. خالد. هدي. يحفظك الله يا خالد، الله يمدك من زود يا خالد. اوعي تقلك شعرق من بعد ما اجت. شلون تينا؟ انا بدي اطلع. وعم بحكي متابعيني، انتم مش عاملين لي كتل؟ لا لا. عملوا لي كتم. لا، ما حد مسوي لك كتم. سووا لي كتم please. ابد ما حد يسوي لك كتم، حضرينا نفسك. عم بحكي متابعيني. Okay. والله التكبيس، والله تكبيس، ايه اوعى تكهربوا، اوعى يطق لكم عرق، انتبهوا. ام لينا وين؟ يم اختك حبيبي، يم امك. البيض يا ماما. حلو حلو. لي تحية، تحية اللي تحت. خالد خالد، الله يرزقك يا خالد، حبيبي يا خالد، الله يحفظك. طيب. تعبتوني. من تعبك؟ كرار كرار، انت تحكم ابو لينا وانا احكم تينا. كرر. Okay. كلكم علي؟ لا، مو كلنا. كثيرين كنا عيني، واحد واحد كان. لا. لا، كرر علي. واحد واحد، اذا كنا لا. عليك هاي مصيبه. كرر هني هني. الله. المن؟ كرر سهل، طيب مش مشكلة. والله ما أعرف. الله طيب. فتح وين ما Okay، ابشري ميديا. ما ادري، خليه يجي الماء. يا احمد، لا، مال كنا كثيرين، كنا عندي واحد واحد واحد. بلا بدي اتزوج. لا لا لا، اريد ما انا على تينا وكرار على لا يا اخي، ما اقول لك ما ابي. على ابو لينا. قبل شويه صارت مشكله انه بيني وبين قصي، ما اريد اسوي contact وياهم، انت تدري يعني ما اصعد وياه، انا ما اعرف. إيه. كبسوا. فلفل، يلعن يومكم. واحد واحد حبيبي. شربت وياك، ايش فيك؟ شنو شربت وياك؟ يلا. اعطوني طيارة بفوز. ها شنو هاي؟ طيارة، هسه انا صعد فوق الطيارة وأطيرك بالطيارة.